رقصات وطقوس تلمودية بالحرم الإبراهيمي، والمسلمون ممنوعون من الدخول أو الصلاة. اشتباكات واقتحامات لجنود إسرائيل والمستوطنين للمسجد الأقصى. أما في غزة فالطيران الإسرائيلي أشعل الأرض من السماء بغارات عدة استهدفت إحداها مصنعاً لتصنيع الصواريخ. كل هذا يرسم توترات تتصاعد جراء تزامن أعياد الفصح اليهودية مع شهر رمضان المبارك والمقدس لدى المسلمين، ما ينذر بحرب جديدة بين إسرائيل والفصائل الفلسطينية تذكر بآخر عملية عسكرية إسرائيلية المسماة حارس الأسوار، خاصة وأن الفصائل الفلسطينية فتحت باب المواجهة لكن موارباً بإرسال صاروخ واحد نحو إسرائيل اعترضته القبة الإسرائيلية، فيما كانت الرسالة بأن هذه الفصائل مستعدة للمواجهة عبر الإعلان عن التصدي للغارات الإسرائيلية بمضادات طيران وصواريخ أرض جو. بينما يدور الحديث أكثر وأكثر عن خشية إسرائيل من صواريخ سام 7 التي قد تستطيع من خلالها الفصائل الفلسطينية إسقاط طائرات إسرائيل، ما قد يقلب موازين المعارك والحروب المستقبلية التي لطالما اعتمدت فيها إسرائيل على تفوقها الجوي. من القدس إلى الخليل. منذ أيام وتحديداً يوم الجمعة الماضي يشهد المسجد الأقصى ومحيطه توترات بدأت مع اقتحام مستوطنين لباحات المسجد الأقصى للاحتفال بعيد الفصح اليهودي وتقديم القرابين. كل هذا حدث بحماية القوات الإسرائيلية التي سهلت دخول المستوطنين، ما أدى لمواجهات بين فلسطينيين يرشقون الحجارة والشرطة الإسرائيلية التي استخدمت القنابل المسيلة للدموع، إضافة للرصاص المطاطي وأحياناً الحي، ما أسقط جرحى. الأمر الذي أعاد إلى الأذهان المواجهات التي تسببت في إشعال حرب غزة قبل نحو عام. وعلى بعد عشرات الكيلومترات من مدينة الخليل اقتحم مئات المستوطنين باحات الحرم الإبراهيمي وأدوا الرقصات التلمودية داخل باحاته، فيما شددت إسرائيل إجراءاتها العسكرية في محيط الحرم الإبراهيمي لتأمين الاقتحام، ونصبت الحواجز العسكرية على المفارق والمداخل المؤدية للحرم، مع منع دخول المسلمين إليه حتى فجر الأربعاء لتأمين احتفالات المستوطنين بعيد الفصح اليهودي، ما صب النار على زيت التوترات في كل الأراضي الفلسطينية وصولاً إلى غزة. سام 7 هل يقلب المعادلة؟ بعد ساعات من إعلان إسرائيل اعتراض منظومة القبة الحديدية الدفاعية لصاروخ أطلق من قطاع غزة باتجاه إحدى المستوطنات الإسرائيلية، شن الطيران الحربي الإسرائيلي غارات جوية على قطاع غزة في أول هجوم من نوعه منذ أشهر، مع تصاعد التوتر في المسجد الأقصى. ورغم إعلان حماس أن الغارات استهدفت مواقع خالية، إلا أن مصادر إسرائيلية تحدثت أن الأهداف تضمنت موقعاً لتصنيع الأسلحة، إضافة لموقع القادسية غرب خان يونس وموقع أبو عطايا غرب مدينة رفح جنوب القطاع، دون الخوض بتفاصيل رد الفصائل التي قالت إنها تصدت لطائرات إسرائيل بصواريخ أرض جو، في وقت تتحدث مصادر إعلامية عن تلويح الفصائل الفلسطينية ببدء إسقاط الطائرات الإسرائيلية باستخدام صواريخ سام 7 المضاد للطيران. وبحسب خبراء عسكريين فإن خطورة صواريخ سام 7 تكمن بأنها صواريخ محمولة على الكتف ومضادة للطائرات الحربية، إذ إنها ذات تأثير مزدوج بسبب سهولة التنقل بها وحملها على الكتف، مع قدرتها على مفاجأة الطائرات الحربية التي تحلق على ارتفاعات منخفضة من 500 إلى 1500 متر، ما يمكن حامل هذه الصواريخ من الإطلاق خلال ثوان معدودة دون أن تتمكن أي وسيلة استطلاع جوي من رصدها أو اعتراضها. ويبدو أن صواريخ سام 7 التي تم تصنيعها لأول مرة في الاتحاد السوفيتي عام 1968 تجبر الطائرات الحربية على اختيار أحد أمرين:
إما التحليق على ارتفاعات منخفضة في محاولة لإصابة أهدافها بدقة، ما يضع الطائرات في دائرة استهداف صواريخ سام 7 وإسقاطها، بينما يكون خيار الطائرة الثاني أن تحلق على ارتفاعات عالية لتكون خارج نطاق استهداف الصواريخ. وبحسب التقارير الإعلامية الإسرائيلية، فإن الحديث حالياً عن صواريخ سام 7 والتصدي لطائرات إسرائيل بصواريخ أرض جو إنما رسالة من الفصائل الفلسطينية أن بحوزتها هذه الصواريخ المضادة للطائرات الحربية، إضافة إلى الصواريخ الهجومية القادرة على اختراق القبة الحديدية والوصول للعمق الإسرائيلي، ما قد يجعل إسرائيل تفكر قبل شن حرب كبيرة على غزة يبدو أنها اقتربت كثيراً.